سيدة تناولت الماء الدافئ والعسل والحامض يوميا لمدة عام، ولكن ماذا حدث لها؟ لم تفكر كريستيال دافيز يوما أنها سوف تتخلى عن شراء الأدوية في التخلص من الإنفلونزا الحادة والتي كانت تصيبها كل سنة. فبعد تناولها العديد من الأدوية دون جدوى، قررت العمل بنصيحة امرأة تناولت الماء الدافئ مع الحامض والعسل يوميا للتخلص نهائيا من الإصابة بالإنفلونزا. وفعلا بدأت كريستيال بتنفيذ الطريقة، حيث أصبحت تشرب يوميا كأسا من الماء الساخن ممزوج بالماء الحامض والعسل. دعونا نتعرف على النتيجة المذهلة التي حصلت عليها كريستيال دافيزا من شربها الماء الدافئ والعسل والحامض يوميا لمدة سنة على حسب ما ذكرته مجلة سانتي الفرنسية. فبعد أن داومت على شرب العسل والليمون مع الماء الدافئ، لم تتعرض لأي نوع من أنواع الإنفلونزا ولا عادت تشعر بأي ألم في معدتها. فكريستيال لم تثق يوما بالطب التقليدي، فهي كانت مدمنة على الأدوية في مختلف العلاجات، لكنها اليوم أصبحت تستطيع التخلي عن شرب هذا المشروب، حيث تمكنت من استبدال قهوة الصباح بمشروب العسل والحامض مع الماء الدافئ. كما أنها تؤكد أن هذا المشروب ساعدها في زيادة الطاقة في الأعمال المنزلية والقدرة على النوم بسهولة والتعامل بسلاسة مع محيطها. فما هي طريقة تحضير هذا المشروب المذهل؟ ما سوف نحتاج لتحضير هذا الشراب: كأسا من الماء الدافئ مع إضافة ملعقة من العسل الحر ونصف حبة من الحامض، ويفضل شربه يوميا كل صباح. يذكر أن كريستيال جعلت كل عائلتها وأبنائها يداومن على شرب الماء الدافئ والعسل والليمون الحامض يوميا للتغلب على جميع الأمراض. أتمنى من الله عز وجل أن تكونوا استفدتم من هذه المعلومات. فضلا لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل رمز الجرس.